صحيت يا بريوشة، قريب تربح. ايه يا بان، اخر squad ونربح الطرح. Connexion الكلبة خسرتني. ايه بريوشة، خسارة. ال connexion باش تفطرني. يلا نخرج ونبدلوا الجو شوية قبل أذان المغرب. يلا نعملوا دورة خفيفة ونروحوا. ايه، اليوم لازمنا نخلطوا على العشاء. خويا شبيك، تحب نعاونوك؟ ايه، نحب تعاونوني، واحد بيه محط كرهبته قدام الباب وما نجمش نخرج. الحيوانات، واحد يحل الباب يلقى الكرهبة قدامه بالكروسة، واحد ما ينجمش يخرج. فارش حيوانات البلاد، فارش كرهبته قدام الباب. شوية احترام يا جماعة. خذ لحظة وفكر قبل ما تعمل أي حاجة، خاطر التصرفات المتهورة تنجم تضر غيرك. يلا بان، نحاولوا نزحزحوا الكرهبة شوية. هيا شد معايا، يمكن تتحرك. اوف، ما تحركتش. ايه، صعيبة برشا، ما نجمناش. الكرهبة ثقيلة برشا. يلزمنا نلقاو حل آخر باش نعاونوا الراجل. سلام خويا، نحبوا remorquage نعاونوا راجل كرهبة واقفة قدمه ما ينجمش يتحرك. اي، ما فما حتى مشكل، استناو شوية برك ونمشيو معاكم. هاو هز الكرهبة، توا تنجم تخرج خويا. يعطيكم الصحة، ربي يبارك لكم. لا عادي خويا، هذا واجب. اجري يا بريوشة، راهو مدفع المغرب ضرب. اجري، حتى اليوم فماش عشاء. شكرا برشا على المشاهدة، إن شاء الله استمتعتوا بمغامرات باريوشا وبان في رمضان. إذا حبيتوا الفيديو ما تنساوش تعملوا like، share ومتابعة باش يجيكم الجديد ديما. ورولنا رأيكم في التعليقات وشاركونا تشجيعكم. باريوشا وبان يحبوكم برشا.